بلم اطفالنا عشان يفهموا قيمه بتاع الكالتشر بتاعنا. فانا بقدم لكم شكر شديد على التنظيم بتاعكم ده، واتمنى انكم تمشوا بهذا التنظيم لقدام، لانه بلد بتاعنا محتاج الناس يضافوا الجهود بتاعهم عشان واحد الكلمه بتاعهم على اساس انه مناطق بتاعهم. فده جهد مقدر، واحنا كناس من بورتلاند او من قبيله تازانيا بنشكركم على الجهد ده، وشكرا.